اصحابي تابعونا على قناه احمد حبيبه وملك. هنعمل دلوقتي مقلب اللي هو الازازه في احمد وحبيبه. دلوقتي احنا بقول لهم دلوقتي في سحر في الازازه، بس مصدقين اللي هم يشوفوه. استنى يا لوكا عشان بصور فيديو. ماشي يلا. دلوقتي احنا هنجيب دلوقتي سحر في الازازه دوت. مش عارفين لو هيحصل في سحر؟ لا. بجد ازاي ده؟ اوريكي. بص افتح غزلك كده اهوت. ماشي قربي كده بعينيك كده اهوت وشوفيه. ها شايف حاجه؟ ايه وانت؟ انا مش حاجه صح. مفيش؟ لا. طب قرب كده تاني بقى كده. تابعوا كده معانا كده اهوت. تابع فين بقى؟ شايف حاجه؟ لو عجبكم الفيديو بالميه دي اعملوا اشتراك ولايك واعملوا لايك واعملوا